زياد واطي، شو عملت لك انا لتاذيني؟ وقفتي بوشي مرتين، وقفتي بوشي مرتين مو مرة واحدة، وقلت لك كوني معي ما تكوني ضدي. انا ما وقفت بوجهك، انا وقفت بوجه الظلم. انا جربت ساعدك، جربت حل لك كل مشاكلك وعائلتك، بس انت واحد مريض. اي مشاكل؟ انا مريض؟ ايه مريض. عالجيني. ما بدي اعالجك. لا عالجيني. بدك تضرب من حياتي. حل عني. عالجيني يا دكتورة. عالجيني. عالجيني عالجيني. ما بدي. لا بدك تعالجيني، وبتعرفي اذا بتحكي هذا الكلام مرة ثانية والله اذا مسك الدم. عم تفهمي ولا؟ تفو عليك. لك تفو عليكي وعلى اللي خلفك. تضربي بش. غمار انت شو عم تعمل؟ جنيت؟ بدك تقشطني ابني؟ حتاخدي كل شيء بدك اياه. جونيور ما كان ضمن الاتفاق اللي صار بيني وبينك. جونيور بيبقى ببيت ابوه، بيربى تحت عينه وتحت جناحه. لك انا بالقانون بقدر اخده منك، ما فيك تعمل معي شيء. قانون؟ سلمي لي على القانون، وبس تجي جيبيه معك بركي بيقدر ياخذ لك ابنك. لك انت واحد، انت واحد بلا ضمير وبلا قلب. كيف فيك تعمل فيي هيك؟ كيف تعمل بابنك هيك؟ مو انا اللي عملت هيك، انت اللي عملتي هيك. بدك تتركيه وتطلعي مثل ما عملت امك. فشرت. انت يلي بدك اياه يعيش بعيد عني مثل ما انت عشت بعيد عن امك. انت واحد مريض ومعقد، ولو بقي من عمري يوم ما رح خليه يعيش معك. بعد عني. جيبي سيرة امي على اخر همي. زيح زيح غمار زيح، بعد عني. جونيور! لا ست بيان. الا bye bye. الا bye لماما. Please خذ مني كل شيء بس اعطيني ابني. Please غمار، انت عشت بعيد عن امك، بتعرف شو يعني عيش بعيد عني. Please غمار please please. جونيور مامي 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 سعد please ساعدني، تعطوني ابني please. سيلا يلا يا سعد رافقون لبرا. مامي رح ارجع لعندك. جونيور bye مامي حبيبي. نورس المحطة عم تحترق. يا لطيف. شافي جنيد، كيف على الطفاية بسرعة. يلا يلا جسد. عميل. عندنا حالات فريد ابو مصبح، حالات بحالات بتربط فريد ابو مصبح. شو عملتي؟ لك كيف لك قلب تأذيني؟ كيف إلي قلب أذيكي؟ أنا بعتبرك أختي كلبة، بعتبرك أختي. أنت بحياتك ما كنت أختي، ما تكذبي هيك، ولا كنت صديقتي. أنت ما بتعرفي تعيشري حدا لأنه أنت بس بتفكري بحالك. أنا بفكر بحالي، أنا اللي كنت أحميكي من كل شيء بيأذيكي يا كلبة. أنا اللي أعطيتك كل شيء بقدر عليه، اشتريكي بشوية مصاري، عم بتبيعي بنت خالتي كرمال شوية business، كرمال يفتح لك business. يا عيب الشوم عليكي، أنت وحدة حيوانة. الحيوان أحن منك. لك انت قطعتي حياتي من انا وصغيرة. اهلك كل مرة يقولوا لي كوني مثل بيان شاطرة، كوني مثل بيان حلوة، كوني مثل بيان مهذبة، بيان بيان بيان، كنت كل شيء بيان وانا مشي. لك نزعتيني حياتي، حتى الشاب اللي حبيته اخذتيه مني، اخذتي كل شيء وطلع لي كل شيء، البيت، الحب، الولد، كل شيء. طلعتي بتغاري مني يا عيب الشوم عليكي. ما فكرتي فيي، ما فكرتي بابني. لك انا شو عملت لك؟ اللي بدك اياه كنت اعمل لك اياه. لك انا ما بحياتي اذيتك.